صافي نتيا شفتيه كيخونك، كيصيفط فلوس للعيالات، كيصيفط رسائل ديال الحب للعيالات، ما تواجهيش، ما باقيش غادي يحترمك، وما تقارنيش نفسك بهادوك بلا ما نذكر سميتهم. نتيا انسانه محترمه، نتيا ام الاولاد، بقاي المكانة ديالك زوينة ونقيه، ما تقارنيش راسك بيهم، وما تبقايش تقولي لي انا علاش خليتيني ودرتي معايا هكا وانا بنت الناس ومشيتي عند، غيولي يقل الاحترام عليك. وثاني حاجة ما باقيش غادي يصير عليك، وغادي يمشي ويخليك، وغيبدا يلعب بيك بزاف د الحوايج. حيتاش كاينه قصة قريبه ليا انايا، انا ماشي هنايا باش نشوف هاد السيد ولا هاد السيدة، انا غادي نعطيها لكم غير العبرة. فاش واجهاتو ما بقاش كيبغي يصير عليها، خلاها مع والديه، حتى من صندارات الميكا ما تيبغيش يشريها ليها، الحوايج ما تيبغيش يشريهم ليها، تيصير وقت ما بغا، وقت ما بغا تيمشي للمدن تيخدم فيهم، ولا وسع علاقاته، ولا هادشي على حسب تتقول مرتو. مني واجهاتو، مني تبعات نصيحتي قلت لها ما باقيش تعودي تقولي لي، ما باقيش تعودي، حيت هي كتبدا تقارن راسها تقول لي انايا انا ام ولادك، انا هادي ومخليني، وانا دايرة لك لوالديك مقابلاهم وهذا، هو مازال يزيد وتيطج وتيمشي. الام ديالو مرضات وطاحت، هي السبب باش غادي يرجع، ولكن واخا رجع بقاو هذوك العلاقات كيديرهم. ولكن النصيحة اللي نصحتها هو انه ما باقيش تجبد ليه داكشي ولا تقلب ليه التليفون، وتحاول انها تجمع شملها لهذوك البنيات باش يقراو، باش هي اصلا ما عندها لا خدمة، ربة بيت، فين غادي تمشي بهذوك ثلاثة الوليدات؟ خاصها تجلس تجمع شملها مع دوك البنيات ودوك الوليدات باش يقراو هذوك البنيات يكون عندهم مستقبل. تبعت النصيحة ديالي، كرا ليها، رجع شملو معاها، دابا راه كاين معاها، تصير عليها، تعطيها الفلوس، المهم مقابل بنياتو ووليداتو. والانسان يدعي الا كان الراجل كي بحال هاد الطريقة هادي تابعه، يدعي معاه يقول اللهم رده ردا جميلا، وعودوا دعيو مع رجالكم، قولي اللهم ميله ميلا عظيما في دينه واولاده، اللهم يا ربي تميلو للجهة ديال الصلاح وديال الدين وديال الاستقامة. دعيو معاهم، ما تمشيوش للطريق الخايبة اللي تتبعوا العيالات تقول لك نسحري راجلك ولا لا، ما تسحريش ليه، لا ما سحرتي ليه مازال غير زايد غادي تزيدي تعكسي الامور، ومازال غادي تكفس لك هذاك الراجل، ومازال غادي يزيد يري عواج ويتبع العيالات. ما تتبعيش الطريق ديال الشيطان، غادي تشركي بالله سبحانه وتعالى على قبل راجل. راجل راه يقدر يصلح راسو وما غاديش هو يدي داك الذنب اللي غادي تدي انت الذنب مع الله، اللي غادي تشركي الله سبحانه وتعالى. ما ديريش هذا الغلط هذا، وتبعوا النصائح انا غادي نقولها.